اهلا وسهلا ومرحبا بكم في قناتي تونسية في فرنسا. اليوم مش نعملو خبزة البرتقال. Alors لازمني 4 كعبات عظم مع كاس سكر، والكاس اللي نكيل بيه السكر هو نكيل بيه الفارينة، الزيت وعصير البرتقال. حطيت شوية رشة ملح ونركض. Voilà نجي على شيرة نعمل نبشر شوي برتقان، يمكن هكاكا معرفتين كبار متاع soupe، ونحط كاس غير ربع زيت بنفس الكاس ونركض كالعادة. نجيبك اللي معرفتي الكبار هذوكم متاع البرتقال، نحطهم ونحط كاس العصير ونركض. وبعد نجيب كاسين فارينة كالعادة ونحطهم بالكاس هذاك كالعادة، ونحط واحدة خميرة. سهلة على الاخر الكيكة هذه متاع البرتقال، vraiment سهلة ما تاخذش برشا وقت، فيسا فيسا. نجيبت ال moule السيليكون، عندنا moule silicone حطينا عليه papier cuisson وصبينا ال mélange متاعنا الكل. Voilà هذه خبزة البرتقال متاعنا، سهلة ما فيها حتى شيء. 4 كعبات عظام على كاس سكر، على كاس غير ربع زيت، كاس برتقال، 2 كيسان فارينة، واحدة خميرة chimique، وكل ما عرفتين الكبار هذوكم تاع بعد ما تبشر البرتقال وتحطها تي في ال four. لهنا حطينا على 180 درجة، بقت تطيب 45 دقيقة كل واحد وال four. ولهنا النتيجة النهائية متاعنا franchement بنينة على الاخر، ننصحكم تجربوها وان شاء الله تعجبكم ال recette متاعنا اليوم خبزة البرتقال. ان شاء الله رمضانكم مبروك والسلام.